الإرهابية ولا يهمه هل هي إسلامية أو شيوعية أو علمانية أو تكفيرية، لا يهمه. والدليل أن المخزن المغربي يمول ويدعم ويساند حركة رشاد الإرهابية وحركة الماك الإرهابية، لأن حركة الماك نفس الشيء إرهابية. لماذا؟ لأنها تنادي وتطالب باستعمال العنف لتنفيذ مشروعها الانفصالي. حركة الماك الإرهابية تطالب بمشروع انفصالي، انفصال منطقة القبائل على باقي القطر الجزائري. لكن حركة رشاد الإرهابية أخطر بكثير من حركة الماك. لماذا؟ لأن حركة رشاد تطالب بإسقاط كل الدولة. حركة الماك الإرهابية تطالب بالانفصال. قال لك يا أخويا اخطوا عصرنا نخرجوا نروحوا نديروا دولة وحدنا. طبعا نرفض هذا الفكر ونقاومه بكل ما نملك من قوة، لكنه على الزلف الأول هاي قبايليني مرة هاي مازال ندى مثلا ما الزلف الأول. اليوم نرجعو شوية الصرف بن سديرة هذا راه كيما يقولوا لك راه جايبها مخ، سي ان كرون مسيو فريمون، راه طلعولو شاد. حنا نقولوها توجور ني الزيتوطية ني الطبونية. يا مشي بن سديرة راك تقول حركة رشاد الإرهابية وي بيان سور، وحركة طبون إرهابية، وحركة الماك pacifique, démocratique, intellectuelle, politiquement, et la gentillesse والمحبة نتاع الشعب الجزائري. فوالا يا مشي بن سديرة باسكو انت راك تخلط برك. الطبونيين راه تخدم بهم فرنسا، الزيتوطيين راه تخدم بهم الترك، ولكن لاكابيلي باسكو نتوما على بالي كي تهضروا على فرحة تهضروا على لاكابيلي اون جينيرال. نعرفكم يا بن سديرة يا اللي ما يحشموش كاع. مسيو فرحات مهني تو دابور ولا لي زانديبوندونتيست كيما راهم كاع لاكابيلي. بيان سور راه لي زانديبوندونتيست لاكابيلي راهم يطلعوا بالالوفات اللي راهم بغاو لانديبوندونس دروك باسكو اون با با الشوا. اون با الشوا افيك فو افيك دي كريمينال كيما نتوما كي طبونيين كي الزيتوطيين. هي البيروكي راك تقول لا كابيلي الفول لانديبوندونس ولا حركة انفصالية. عندك الحق، حنا حركة انفصالية بيان سور، وعلى حركة انفصالية باسكو معاكم ما كانش الحل. ولكن كيما يقولوا لك يغيظونا لي بوفر الجيريان مساكن اللي ما على بالهم واش راه صاير في الجيري، هذو كيغيظونا مساكن. بصح نتوما بالخماجات هذو نتاع الزيتوطيين والطبونيين اللي راهم يخدموا بكم لي ما ايترونجير، والله ما تغيظونا وما كانش حل معاكم. وبيان سور بيان سور نقولها ونعاودها، سي لا ليبراسيون دو لا كابيلي qui va libérer l'Algérie entière et qui va libérer la Numidie et qui va libérer l'Afrique du Nord يا بن سديرة. باسكو نتا والزيتوط ورفع هذاك نتاع كندا ولي بيروكي كاع نتاع الزيتوطيين vous êtes que des criminels, vous êtes que des traîtres كيما راكم كاع. on n'a pas besoin de vous maintenant. وكي نوليو دروك على لانديبوندونس تاع لا كابيلي. بروميير دي شوز l'Algérie il a rien donné pour la Kabylie. On est indépendant depuis 1963. La preuve كان تروح اليوم لي فيلاج كابيل والله ما تقدر تقول
باللي جلفة ولا كابيلي بلاد وحدة. لا كابيلي تقول راك في لا سويس وجلفة تقول راك في جلفة، باسكو يا با بير كو جلفة au monde entier. أنت على بالي راك كبرت في البيبان الحديد، دونك tu peux te dire وما تحشمش على عرضك تقدر تقول كلش. الأولى تبون ما فوتيناش عليه، on n'a pas de président. أوكي؟ الزوجة ما كاينش حكومة جزائرية، دولة جزائرية، كاين دولة فرنسية في dans la terre amazigh. Donc on veut l'indépendance de la France, ne pas de l'Algérie. هذه الزوجة ما كاينش حكومة جزائرية، كاين حكومة فرنسية. اوكي. الثالثة، لو كان ماشي لا كابيلي راهي الجزائر تحرقت من 63. 75% des impôts sur l'échelle nationale en Algérie c'est les Kabyles qui les payent. انت تعرفهم في جهتك. روح شوف اليوم لي زونفيرون تاع جلفة شكون اللي راه حكم الكوميرس تما à 80%. C'est des Kabyles. دي مليون دورو اللي يدخلوهم لي كابيل من لا ديسبورا شاك اني بور l'Algérie. سي دي كابيل اللي راهم يدخلوا الدراهم هذوك من برا نتاع l'Algérie. سي دي كابيل. ماشي بنسديرها. On n'a rien eu de l'Algérie. وحنا on est indépendant en Kabylie. باسكو كابيلي الحكومة ما عندهاش تراب. يا با دو تراب، ما كانش لا تير تاع الحكومة اون كابيلي. شاك فيلاج عنده شاك بيرسون إلا ان مورسو دو تير اون كابيلي. كل واحد عنده أرض نتاعو. ما عندناش حكومة نتاع الاستعمار هذا نتاع فرنسا اون كابيلي، باسكو ما كانش حكومة في الجزائر، كان الاستعمار ومازالو كاين. 62 كي دخلوا جماعة بومدين لي زونسيان مجاهدين هذوك اللي كانوا في التوريزم في مصر في المغرب، حتى اليوم حنا اون ايسيي دو فو ليبيري يا لي اسكلاف. بصح نتوما خلقكم ربي اسكلاف تريحوا اسكلاف كيما راكم يا الزيتوطيين يا بنسديريين. Vous restez des esclaves. Vous pouvez pas arracher l'indépendance de la France. Vous pouvez pas arracher l'indépendance de la Turquie. زيتوت اللي راه يخدم على الترك انت اللي راك تخدم على نتاع فرنسا. لا بروف لي جينيرو à l'âge de 80 ans 85 ans مازالهم سور التيرا حتى اليوم. وعلاه ils peuvent pas laisser leur travail parce que ils ont des ordres من فرنسا. ما يقدروش ميم با يروحوا كيما يقولوا لكم روتريت parce qu'ils n'ont pas le choix. Ils sont pris en otage. ما تروحش en retraite تموت هنا. C'est des traîtres. وبقات راك تقول على صحاب لي ماكيست اللي داروا الندوه هذيك في بجايه، راك تقول لهم نورمالمون تروح عليهم الدوله بالرونجاز. حنا ما عندناش دوله. وإلا راك راجل العربي زيتوت قال لك نحاربهم بالسلاح وانت ارواح بالسلاح ثاني يا با بروبليم. يتحاحن يا اللي ما يحشموش. لونيس حمزي لون كيدنابي، لو كان داوه دون زين فول تكون موتة. داوه خطفوه باش داوه الحبس، ما داوش من دارو. وكيما راهم كاع لي ماكيس اللي راهم في الحبس. اون فا لي ليبيري et on va libérer l'Algérie. On va libérer la Kabylie tout d'abord. Oui, la libération de la Kabylie qui va amener la libération de l'Algérie. يا لي Algériens وين راكم؟ ما تبعوا لا الزيتوطيين، ما تبعوا لا بن سديره، ما تبعوا لا طبون. pour libérer l'Algérie il faut d'abord libérer la Kabylie. إلا تبعونا on va tout libérer ensemble. بقات في فرحة مهنية واحد الجحش يا اللي كبر في البيبان الحديد. ça se voit parce que انت ما تحشمش.
بقات في فرحة مهني. كي كان فرحة مهني يدافع على الجيري، وين كنت انت؟ وين كان باباك؟ وين كان بابة باباك يا بن سديرة؟ Les maquistes, non, les Kabyles entiers, parce qu'un jour, tous les Kabyles qui vont devenir des maquistes, ils sont pacifiques, ils sont démocrates, ils sont pas terroristes. واحد الإرهابي واحد الخامج. On va mourir pour la terre amazigh, on va mourir pour la Kabylie. واحد ما يحبسنا ونديبوها ونربحوها بلا جونتياس بوليتيكمون انتيليكتيالمون. يا بن سديرة يا الخاين، عندك انت الحكومة وعلى وليت تضحك لو موند اونتيي. l'Algérie elle est devenue une poubelle du monde entier. البلاد الاخرى في الجيري. بوركوا؟ باسكو نتوما ماشي مواليها، نتوما ما تغلكمش l'Algérie، نتوما ما تغلكمش l'Algérie. grâce à la Kabylie, grâce à la Kabylie que l'Algérie elle est tenue debout. يا monsieur Ben Sdira, va visiter les montagnes de la Kabylie, va visiter les villages de la Kabylie. La sagesse, la solidarité اللي كاينه en Kabylie لو كان جاو كاع لي زوطر ولايه يتبعونا، هاي الجيري خرجت من الخرا. فرنسا ترجع منين جات نخرجوها، والزيتوطيين نخرجوهم الجيري. الارهابيين كي انت كي الزيتوط qui touche à Farhat Mehni, touche toute la Kabylie, il touche toute la Maziriti. Toute la Kabylie, toute la Maziriti. C'est pas seulement Farhat Mehni, c'est pas seulement les Kabyles qui est en jeu. C'est toute la Maziriti qui est en jeu. Et toute la Kabylie qui est en jeu. Farhat Mehni, il a des millions derrière lui. يا مسيو دير نقول لك الكلام كبار، بصح ما تستاهلش انت. واش نقول لك؟ واش نزيد لك؟ avec un euro tu vas vendre Ben Sdira complet تباع Ben Sdira كامل avec un euro. يا الشكام تاع خالد النزار، يا الشكام تاع لي طرات تاع فرنسا، كيسك فوزات. قال لك يا سيدي يلزم يروح لهم بالرونجاس يديهم كاع الحبس. روح ديهم انت الحبس يا نورمالمون انت تروح المورد دروك راهم تلفينها وطبون، هذا ما يعرف من طيب. انت ورفها روح حكموا الجيري، روح حكموا الجيري انت ورفها دروك. هذاك البيروكي هذاك نتاع كندا، روح حكموا الجيري دروك. واحد بريزيدون واحد يروح يحكم العسكر باش نمحيو كاع لا كابيلي. قور عليكم، فو كونيسي با لا كابيلي. في وقت الشده لا كابيلي كوم ان سلوم، كوم ان سلوم يا بن سديرة. واحد ما يقدر يفتتنا، واحد ما يقدر يهربنا، واحد ما يقدر ينحي نوتر امور pour la Kabylie et l'Algérie. On est amoureux de la terre amazigh. Oui, avec l'indépendance et la libération de la Kabylie, on va libérer toutes les régions d'Algérie et toutes les régions de l'Afrique du Nord. monsieur Ben Sdira، يا واحد اللي ما يحشموش، يا اللي طريطره مازال توري وجوهكم وتهضروا. واش يزيد لكم ربي؟ واحد يولي يبيع روحو افيك ان اورو. يا الخباثه كي نتوما كي الزيتوطيين، يا اللي ما يحشموش، اللي يخدم مع الترك يخدم، اللي يخدم مع فرنسا يخدم. l'Algérie اللي كبيره عليكم، لا تيرا مازيغ كبيره عليكم. et vive la Kabylie et vive les Amazighs partout. On va libérer l'Afrique du Nord. C'est la Kabylie qui va libérer l'Afrique du Nord de votre arabo-islamique نتاع الخبز. العربية الإسلامية الفاحشة الإرهابية. خمجتو الدين، خمجتو باسكو سي با فوتر بيي يا لي زيسكلاف كي نتا كي الزيتوطيين.
ماشي بلادكم، ما تحبوش بلادكم، راكم تخمجوا في بلادكم باسكو ماشي بلادكم وتقولوا حنا جزائريين. وزات با دي زالجيريان، كل واحد منين جا اللي يهدم دارو ماشي دارو خماجات. فيف لو ماك، فيفي مازيغ نونتيي، فيف لا كابيلي اي فيف لا تيرا مازيغ. اللي حبها حبها، اللي ما حبها يضرب راسو للحيط. يا لي زالجيريان سي المومون، سي المومون تبعوا لا كابيلي، ما تبعوا لا الزيتوطيين لا بنزديريين لا طبونيين لا فرنسيين لا الترك. تنميرت نون.